خلال هذه الأشهر الأخيرة، يتساءل العديد من الناس عن العلاقات بين المغرب والجزائر، وهي علاقات مستقرة تتطلع لأن تكون أفضل. وفي هذا الصدد، نؤكد مرة أخرى لإخواننا الجزائريين، قيادة وشعبا، أن المغرب لن يكون أبدا مصدر أي شر أو سوء، وكذا الأهمية البالغة التي نوليها لروابط المحبة والصداقة والتبادل والتواصل بين شعبينا. ونسأل الله تعالى أن تعود الأمور إلى طبيعتها، ويتم فتح الحدود بين بلدينا وشعبينا الجارين الشقيقين. السلام عليكم، تحية للجميع. كيف ما كلشي شاف الخطاب الملكي، اي خطاب ديال صاحب جلاله نصره الله، وكيكون كيقول لك بانه وجب الاحترام من الشعب المغربي، يحترموا خوتهم الشعب الجزائري، والشعب الجزائري خصهم يحترموا خوتهم المغاربه. علاش؟ حيت اننا بلد واحد ما غتفرقنا حتى حاجه. هذه من جهه. من جهه اخرى انه كنشوفوا هذاك اللي كيقول لك لا 2025 قربات، كيهدد في مواقع التواصل الاجتماعي، كيهدد الجزائريين انهم ما يجيوش المغرب. لا غالط. شوف اللي كيقول انا قبيح وانا واعر وانا شديد وبغي يتعارب لا من الشعب الجزائري ولا من الشعب المغربي، كما كان يا مغربي يا جزائري، طلع لفلسطين وتحارب مع اسرائيليين، ديك الساعه غنعرفك واعر. ماشي تدخل المواقع الاجتماعيه وانك مواقع التواصل الاجتماعي وانك تهدد لا الجزائريين ما يجيوش، لا غيجيو مرحبا بهم وما غيتسناوش منا الترحيب، حيت هذه بلادهم الثانيه، وقت ما بغاو غيجيو، والمغاربه وقت ما بغاو غيمشيو. هنا في المغرب كاينين جزائريين، وفي الجزائر كاينين مغاربه الحمد لله. وشوف كتلقى واحد الاقليه هما اللي كيبانوا كيبغيو يديروا ال buzz، كيبانوا في التواصل الاجتماعي. اما الا مشيتي للجزائر غتعرف بحق الجزائريين الاحرار، وتعرف بحق بان الجزائريين فيهم الاحترام، فيهم الرجوله، وفيهم الطيبوبه، وكيبغيو المغاربه، والعكس كذلك. في المغرب غتلقى شو اي شعب واي واحد من اي شعب كيجي للمغرب، الحمد لله المغرب بلد مضياف، والحمد لله بلد الامن والامان، والله ينصر صاحب الجلاله اللي موفر كل شيء، واللي انه في اي خطاب كيقول هادشي، كيقول لك وجب الاحترام من الشعب المغربي خوتهم الشعب الجزائري. وكنتمنوا كاملين انه الحدود تحل وما تبقاش ما يبقاش بيناتنا لا حدود لا والو. والف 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 بليون مرحبا باي جزائري في المغرب ان شاء الله، وغتكون احسن تظاهره، والعالم غيشوف ان شاء الله انه الشعب المغربي والجزائري غيكونوا مع بعضياتهم، لا خارج الملعب ولا داخل الملعب. والعالم غنبينوا العالم بان الشعب الجزائر والمغرب شعب واحد، وان شاء الله كيف ديما خاوه خاوه، تفرقناش العداوه. السلام عليكم.